صباح يا حلوين. Bon les copines، لقيتوني دخلت للدار، reposيت، صليت، كليت. من بعد عاودوا عيطوا لي l'EMS، قالوا لي بلي عندك colis لازم تجيبيه. Donc عاودت لبست هاد اللبسه، لبست هذه parce que comfy. تعرفوا هذيك اللقطة تاع كي تلبسوا talon ولا ومن بعد كي يوجعكم تولي تحبوا غير وقتاش تخرجوا next time باش تنتقموا تلبسوا حاجة confortable. Donc انا لبست حاجة confortable، راح نلبس من تحت des baskets ال Air Jordan تاعي et لبست هاد l'ensemble اللي جاي هكا comfy et c'est parti. Donc نخرجوا ensemble نجيبوا le colis. شوفوا les copines، كنت حابة نلبس هاد le collier mais لقيت فيه désastre، deux colliers واحد اخرين لصقوا فيه. شوفوا كيفاش لاصقين بطريقة فظيعة. Donc انا كنت حابة نلبسو شي مد حيوية ال outfit اللي راني لبستها mais ça marche pas vraiment، ما نقدرش نحيهم. So this is my outfit. لبست هاد ال trench هكا اللي جاي كاجوال، بس مع هاد ال pochette même هي casual، so comfy même هي confortable. Donc لبست هاد l'ensemble très confortable، hyper confortable. بس mes petites baskets Air Jordan، so perfect. عبالكم ما عرفتش وين جاي l'EMS باش ن récupérer ال colis. مولف منا mais دوكا وقيلا بدلو parce que عندي بزاف ما تعاملتش معاهم، ما يوصلوني في DHL. Donc I don't know، ما لقيتوش، ما باليش وين نرجعوه. Donc je vais voir، لازم نعيط لهم نسقسيهم وين. عليكم كيتو. Les copines، هاد الحالة اللي راني فيها. Donc انا نروح نستنى اختي في les allées حتى تجي وبعد سهل الحال. شوفوا les copines، for the first time راح نجرب انا اختي كارنطيطه، سمعنا عليها بزاف donc راح نجربوها ensemble. هنا درنا shopping شوية، اختي كانت حابة تشري فولاغ وانا bien sûr بال obsession تاعي دوكا وليتو تعرفوني بلي مدمنه les pyjamas. Donc زدت شريت بيجاما جديدة في le vert، vraiment عجبتني بزاف وما قدرتش نراطيها و le prix تاعها كان abordable، donc قلت لازم نشريها. Donc هذه le vert اللي جاية هنا الفوق. ترى voilà les copines، بيجاما اللي شريتها، اما كون شريتهاش ما نعرفوش صرالي، vraiment عشقتها dès que شفتها. La couleur j'adore، جاي في le vert، jamais كان عندي بيجاما كيما هكا. فيها poche هنايا كاتبين فيه you make me happy و جاية فيها les détails عجبوني بزاف بزاف، كيما le col تاعها جاي col V، هنايا le pantalon فيه la bande اللي نحبها جاي à rayures، ما عنديش بيجاما كيما هكا à rayures. Le tissu المبطبط اللي نحبو اللي دافيني في الشتاء parce que كيما على بالكم انا انسانه مبراده. Voilà vraiment عجبتني بزاف la qualité تاعها، I like، rien à dire. شوفوا les copines، لحقني le colis très très bien emballé. شوفوا ما يصرا والو les articles تاعكم. Oh my god، oh my god، this is so hard. Okay، from here. شوفوا les copines، ما les produits ولا les articles الداخل. Bien emballé. Donc هادو الحوايج اللي وصلوني مانيش راح نشاركهم معكم في هذا le vlog، راح نشاركهم معكم في vidéo haul مشترياتي لفصل الشتاء، راح نديرها لكم مورا هاد la vidéo ولا قبلها. المهم so stay tuned. لازم ما نفسدهمش، نديرهم باحتياط كبير parce que راح نعاود نومباليهم باش ندير بهم vidéo review. First one, second one. شوفوا نعطيكم غير من هنايا، حاشاكم برك باش تشوفوا. Oh my god, the quality, it's amazing. I'm so happy, oh my god، هذيك la qualité. شوفوا les copines، نحب نشارك معكم هاد la machine الصغيرة العجيبه. Donc نقول لكم باش نديرو بيها. شوفوا les copines كيفاش تجي واش يجي معاها. تجي une boîte كيما هكا فيها la machine تاعنا وفيها هاد le câble هكا صغير اللي تشارجا بها، le câble USB. Donc voilà كيفاش تجي هاد la machine. Donc هاد la machine تنحي هذوك les bouloches، تنحي هذوك الشبشوبات اللي يكونوا هكا في الاقمشه، surtout دوكا فصل الشتاء، الاقمشة تاع les manteaux كلش. Donc شوفوا كيفاش كان le pull من هنايا. شوفوا نختار لكم بلاصة هنايا فيها بزاف وتشوفوا كيفاش كنستخدمها، كيفاش يروحوا، سهل استخدامها. Donc نوضوها juste من هاد ال bouton ونديرو في هاد البلاصة غير juste هكا. دوكا نشوفوا l'après. شوفوا كيفاش ولات، on dirait جديده، راحوا كامل هذوك les bouloches. Donc هذه كانت بعثتها لي une abonnée. اذا تفكرت الانستغرام تاعها نخليه لها هنايا، ولا تكتبوا لي اذا تشوفيها تكتبوا لي في تعليق باش تكومونديوها من عندهم. Donc vraiment هاد la machine هذه magique، surtout دوكا فوق الشتاء راح تستفادوا منها وتحتاجوها بزاف بزاف بزاف. هذا الموقع عبارة عن application اللي اسمي في 10 ايام، 11 يوم هكاك، ما طولوش نهائيا. Next نفوتوا الحوايج اللي شريتهم من هنايا، ما شفتوهم déjà في ال vlog وسقسيتوني بزاف عليهم، surtout البنات اللي ساكنين في باتنا. الحالة اللي راني فيها، شوفوا لي حاله la chambre بعد ما صورت لكم vidéo haul. هنا الحوايج اللي كنت لبستهم، هنايا الحوايج اللي صورتهم لكم، هنايا ال box اللي فتحته، هنايا les pantalons بدلت لهم مكان من هنايا باش ندير لكم هكا arrière-plan اللي يكون جميل. شوفوا لي الدنيا هنا راهي مقلبه، شوفوا لي les cartons، les chaussures، الدنيا، les sachets. Oh my god، لازم ديروا لي like، لازم ديروا لي like وديروا لي comment على الحالة اللي راني فيها، لازم. ترى everything is clean and clear now. Donc بقى لي غير هذا راح نخبيهم، هذا اللي هنايا راح نطيشو. Voilà، donc نظمت كامل la chambre. Vraiment c'est très fatigant انك ديري vidéo vlog haul، vraiment متعب التصوير. Voilà، نتوما تستاهلوا، انا نستاهل like and comment. شوفوا les copines، درت اختي تيراميسو باللوتوس و les madeleines هكا على الدورة. هادو les madeleines جا vraiment بنين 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 بزاف بزاف بزاف. و mais malheureusement ما صورت لكمش الطريقه، mais شوفوا معايا الشكل والجمال الخارجي. شوفوا les copines، حالة برا رياح عاتية. اللهم انا نسألك خيرها وخير ما ارسلت به، ونعوذ بك من شرها وشر ما ارسلت به. شوفوا les copines، شوفوا مع بعضنا واش راه يدير النوبي وراء le miroir. What are you doing؟ شفتوه كيفاش هو ياكل في ال tapis، يبدل الاماكن ما شاء الله عليه. شنو قاعد تسوي؟ ها شنو قاعد تسوي؟ شوفوا زعما دركا، زعما راهو عاقل، زعما What? Oui. 1 2 3 jump jump hop. Et voilà les copines، وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى انها تكون عجبتكم، ونطلب منكم طلب لي هو اذا عجبتكم الفيديو طبعا تخليوا لي les likes تاعكم وتعليقاتكم، لانه يشجعوني باش ندير لكم فيديوهات اكثر ويحمسوني. كي نشوف تفاعل في الفيديو نعرف بلي عجبكم هذا النوع ونزيد ندير لكم فيديوهات اخرى ان شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم بزاف، ونتلاقاو في la prochaine vidéo ان شاء الله. Bye bye.